اليوم كنا كنتسناو الحلم يتحقق، ولكن عشنا كابوس اللي عشناه اليوم في اخر لحظات ديال الماتش. مرة اخرى الحلم كيولي كابوس عند المغاربة من بعد ما تسنيناه لسنوات طويله، وقلنا بان جا الوقت لتحقيق هذا الحلم. مرة اخرى اخطاء فرديه، des décisions اللي كياخذوها بعض اللاعبين اللي خلات عاوتاني الحلم يمشي. مقابله اللي كانت فيها بزاف ديال السيناريوهات، خصوصا ما وقع واللي طرا من عند المنتخب السنغالي. بغض النظر على الكره، فداك الشيء اللي داروا السنغاليين، surtout المدرب ديالهم، داك الشيء ديال ما عرفتش شنو غادي نوصفوا، ان داك الشيء اللي دار حشومه، حشومه يدار في مباراة نهائية اللي العالم كله كيتفرج فيها. زعما كنا كنتظروا بانه غيكون الكره، غادي يكون الروح الرياضيه، ولكن مرة اخرى كنرجعوا كنقولوا نفس الشيء اللي كنقولوه. الواحد خصو يبقى مع بلادو ويفكر في بلادو.